السلام عليكم البنات. كما شفتوا اختي اليوم السبت الجنس خبزت. عرفتوا اليوم السبت البنات تتكون عندي الروينه هانتوما كما شفتوا في الاول راني غسلت اختي الميانات هذوك الكيسان حطيتهم جبتهم من لافاسوفيليا. كما شفتوا اختي مسحت هاد الدنيا هذه خليتها تشعل هكا تبارك الله اللهم بارك. جا عندي راجلي قال لي حدايا هو متي يخرج تيبدا يهضر مع هذا ويهضر مع هذا ويهضر مع هذا. اليوم السبت البنات كيف قلت لكم كاينين شي وحدين حدايا هنايا كيخدموا في البني وقال لي يا العزيز نخرجوا لهم شويه تاع الماء. انا اللي قلت ليه يلاه خرج لهم شويه تاع الماء، انا اللي بيا البلا بقاو فيا. قلت ليه ربي العربي لما خرج لهم لما راه اليوم الحال سخون. وفعلا البنات هانتوما الحال سخون. قلت لي اليوم الحال سخون خرج لهم واحد المياه بارده بقاو فيا رومان خدامين مع واحد طلياني في داكشي ديال اللبني. وانا عارفه داكشي ديال اللبني واعر مع كان الاب ديالي مسكين الله يحفظه ليا بناي وكان تيجي مهلوك مسكين كان خدام طاشرون في اللبني. صراحه هو ما كانش كيضرب تماره بزاف ولكن ضرب تماره في صغرو. ومني كبر اختي شاد دبانه تاهي مني بدا تيكبر شويه بدا تيدير دار طاشرون. راكم عارفين الطاشرون تيبقى عاد تيدور عليهم ولكن واخا هكا كيجي اختي عيان. ايوا البنات كما قلت لكم قلت ليه خرج لهم واحد المياه يشربوا. مني دا ليهم المو ويقول لي قال لي راه مرتي قالت لي دي ليهم يشربوا داكشي حيت باها اصلا خدام في البني وهذه وباقي الحمد لله بابا الحمد لله الله يخليه ليا خدام في البني. وسميتو ومسكين ميتي يكبروا مني تنحيد الضو عاد تنمشي لشي بلاصه مظلمه تنبان زرقاء. ايوا قلت لكم البنات صافي ويقول لي ودر لينا قهيوه. اختي درت لهم قهيوه وعيطت لولدي عثمان قلت لي خرجها ليهم. وقلت لي صافي دابا مني قال لي راه تنبغيو قهيوه وهذه وهنايا مع البنات كيف ما عارفيني انا ساكنه هنا في هذه البلاصه ما حدايا لا بيران لا والو يعني خارجه. وبقاو فيا الصراحه قلت لي صافي حتى تجي مريم ونديروا لهم شي كيكه ونحطها لهم نقسمها لهم ونبقى كل مره نخرج لهم كويس تاع القهوه ونخرج لهم شويه تاع الكيك. خرجت لهم اليوم البنات كيكه الصراحه وخرجت لهم قهيوه في سبيل الله. ايوا صافي وقلت تعال نشارك مع البنات. تقاد ليا كيف قلت لكم البنات طيبت المقله ديال الحوت طاوه ديال الحوت وراه شاركتها معاكم في الاول ما وريتكمش الطريقه ولكن وريتكم كيفاش ملي كانت باقا ما طيباش وملي غطيب البنات راه غادي نشاركها معكم. راه درتها في الفران ديال المغرب يا ربي لا تحشمنيش يا ربي. ايوا صافي البنات كما قلت لكم بغيت ندير الحامض ونلقى الحامض طليت على القرعه تتبان ليا القرعه ما بقاو فيهاش بزاف بقاو فيها مع جوج حامضه ثلاثه وانا ندير الله يا ربي الحامض مصير وانا كنستعملو في اي حاجه. راجلي كيدوز ليا ليه راجلي اللي كيدوز ليا ليه. وبعض المرات البنات تياكلوا هكاك تيعجبوا ولكن راه ما نقولش لكم تبارك الله اللهم بارك تيخرج ليا الحامض مصير واعر البنات ولكن راه طريقه سهله ماهله. وقلت البنات نشارك معكم غنوريكم الحامض القديم كي كيولي وغادي نشارك معكم اختي. هانتوما كيف كتشوفوا راني حطيت اختي الحامض هنايا. البنات ها هي القرعه اللي وجدت هانتوما اختي راه باقا جديده هذه والحامض ها هو اختي غسلته والملحه ها هي وهذا اختي هو الحامض ديالي شفتوا قلت لكم راه بقاو جوج حامضات ولا ثلاثه وباقي هادشي اللي هنايا فهمتوا البنات بلاتي جبت لكم تشوفوا. هانتوما اختي كي كيكون الحامض شوفوا كي كيجي معسل يا البنات معسل. هانتوما شفتوا معسل وواحد الريحه فيه اختي واعره ما نكذبش عليكم كيجي زوين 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 زوين. صافي اختي هنا وجدت الملحه ووجدت اختي القريعه ها هي خاص البنات يكونوا بحال هادو خاصهم يكونوا القرعي بحال هادو. هذه راه ما كتحطها تحت الدروج بحال ماشي بحال راه صدات ليا خصني نحكها مني تخوى ليا دابا غادي نحكها غنهز هادو من هنا نديرهم في واحد القرعه اخرى وغادي نحك اختي هذه راح تصدات ليا والستا راه خايب. المهم البنات هذه هي الجديده اللي جبت جديده غادي ندير فيها هذا حنت اختي قريبي سالي لي اختي الحامض والحامض راه مزيان في اي حاجه الدجاج المرقه اختي كنديرو انا في كل شيء وزائد راجلي اختي تياكلوا ليا بحال هكاك. يلا البنات نوريكم الطريقه.
اختي اختي كنشد الحامض بحال هكا كنقسمو على 4، ماشي كنقسمو كنحلو بحال هكا، كنحلو بحال هكا على 4، كنشدو كنحلو بحال هكا على 4. ها فهمتوا البنات كيفاش؟ كنجي لهادي كنخليه مسدود من هنا، كنجي لهادي كندير ليها بحال هكا. فهمتوا البنات؟ بحال هكا. المهم اختي بحال هكا تنشد الحامض ديالي كنغسلو، كندير ليها اختي بحال هكا، كنخليه مسدود من هادي وكنمشي ليه لهاد القمقم ديالو وتندير ليه بحال هكا بحال هكا البنات، بحال هكا. هو راه الحامض ساهل غير البنات تكثروا ليه الملحه وما تفتحوش عليه، ما تحلوش عليه، تتشوفوا الجلده ديالته تبدل ليها اللون هذا، تتشوفوا هذه ما تبقاش صفراء، تولي غاديه للحموريه، تولي بحال غاديه تولي غاديه قهويه. صافي كتعرفوا باللي راه الحامض عندكم موجود صافي وكتستعملوه. بنات ها نتوما كما كتشوفوا ها هي القرعه، ها هي اختي القرعه، وغادي نشد اختي الحامض اللي وريتكم اللي هو هذا. ها نتوما كنبدا ندير ليه بحال هكا، بسم الله، بحال هكا تنعمرها وتنغشيها اختي في القرعه بحال هكا اختي، بحال هكا صافي. كتبقاي اختي بحال هكا تقادي فيه. عرفتي مني كيخطاني انايا الحامض بحال ما عرفتش خطاني ولفتو مع البنات، كنديرو بزاف كنستعملو بزاف. حامض راه زين. شوفوا البنات ها كتعمروه مزيان باش ما يخسرش ليكم صافي. المهم انا غندير زويته هنايا كما كتشوفوا. هاد القضيه ديال الزيت اختياريه، انا ما بعض المرات كنديرو بعض المرات ما كنديروش، ولكن من الاحسن البنات ديروه. صافي اختي هذه هي الطريقه، بحال هكا اختي وتسدوا عليه صافي وتخليوه هاكا. شوفوا البنات هانتوما صافي اختي، وتخليوه اختي تخبيوه في شي بلايصه وتخليوه اختي تا يطيب على خاطرو. شوفي اختي هانتي حيدت هذيك، ها هو شفتوا الحامض اللي باقي عندي مصير هو هذا، درتو اختي في هذه باش نغسل هذيك، راه ماش لقيتها مصديه مبقيتش درتها، وخديت اختي هذه جديده. ها هي كما كتشوفوا يا البنات، ها هو القديم وها هو الجديد. شفتوا البنات، ها هو القديم وها هو الجديد. ايوا صافي غنسدها اختي، راها مزيره. هذه خديتهم اختي من اوروسبين، من ليدل ديال الالومنيوم اختي. هانتوما شفتوا راه ما تصديش، داكشي علاش درتها فيها. ما لقيتش اختي قرعه ديال الدجاج، وخاصني ضروري نحيد هذاك مع الصداز، خفت نحلو ويدخل ليا الصدى الحامض ونصدق مرضى وليداتي، داكشي علاش اختي حيدته ودرتو في هذه. وهذه اختي هي راه خديتها جديده، راه كاينين اختي في اكسيون، خديتهم من اكسيون. ايوا هذا مكان اختي. البنات هانتوما راني طيبته في هذاك الفران ديال الدار ديال المغرب. هانتوما اختي راه طاب مزيان، الله يغسيله طيبه. هانتوما كما كتشوفوا طاب على مزيناتو. هانتوما هذه هي لاطه ديالتنا ديال الغدا اليوم. ايوا البنات بصحتكم وراحتكم حتى نتوما غداكم. هانتوما راه طيبتو اختي هنا باقي سخون الصراحه، كيطيب زوين الصراحه. هو تعطل شويه ولكن طيبه، تعطل شويه الصراحه، نكذب عليكم ماشي بحال ديال الضو تيطيب بالزربه، ولكن كومين بعدا طيبو مزيان الصراحه، طاب مزيان. هانتوما اختي تعلق من داك الشر فيه. ايوا هذا مكان البنات. العشيه تعشات، مشينا اختي تقدينا من البرتوزانو، وقلت اختي نشارك معاكم اشنو تقديت. ما جاتش اختي بزاف، هادو جبت غير 6 ديال الدقيق. جبت اختي هذا ديال الصابون،
وهذا اختي ديال جافي الكبير، جات ديال 5 لتر. جات اختي الكارطه جينيكا هذه الكبيره هي اللي كنجيب اختي. وهاد فاصوليط اختي ديال الطابله. جات اختي البيتزا للدراري كما كتشوفوا. المهم البنات نصور معكم. جات بيتزا. جات اختي هذا الولبي، هذا الولبي على حسب من الدراسه. هذه ديال الياس هذه البيتزا، هذه ديال يحيى. هذه اختي ديالي انايا جبتها كنشربها مع كنديرها مع كاموميله كيف قلت لكم، راه زوينه اختي هذيك بالبيستاكيو. وجدت لهم اختي فطاطيني كما كتشوفوا الدراري، بدلت لهم هاد المره درت لهم هذا الشكل هذا، ولكن اختي مريم ما بدلتش ليها ديالتها هي ديالتها بالزعتر. لان اختي مطيشه. وجدت اختي هذا اللفت اختي كبير، هانتوما كما كتشوفوا لفته كبير هذه. وما لقيتش اختي القرعه الحمراء ما لقيتهاش. جبت الخيار جبت اختي التمر. وهذا الكاشير جبت غير وحده ما كثرتش. العصير جبت اختي هذا، جبت تقريبا شي 3 ديال العصير. المهم جبت هذا عزيز عليا اختي هذا. جبت اختي البيض كما كتشوفوا، البيض كنستعملوه بزاف. جبت اختي هنايا الربيع قزبر المعدنوس. وجدت ليهم اختي هاد الشامبوان وباندوش للدراري. جبت لهم هاد باندوش مع تيديروا باندوش اختي بزاف كيضيعوا ليا بزاف. تنجيب لهم هاد الشامبوان مع كل نهار كل ساعه كيغسلوا شعرهم اختي. جبت لهم هذاك. وجدت اختي الحليب ما كثرتش بزاف حيت باقي عندي الحليب. وجدت اختي هذه فريسكا فرماج فريسكو زوين اختي كنديرو مع الحرشه وداكشي كيجي زوين. وما لقيتش اختي السميده ما لقيتهاش، مشيت لي معطله ما لقيتهاش. جبت اختي يوغورت هذا ياكلوا الدراري. وجبت اختي الملحه لافاسوفيليا حيت اختي ضروري منها. وجبت اختي هذا الصابون ديال لافاسوفيليا راه زوينه البنات هذا راه كنستعملو. وجبت اختي اللوبيا هذا اختي راه كنستعملو، هو غنوريه لكم اختي، ها هو غنوريه لكم اختي، ها هو اللي كنستعمله بقاش فيه زوين اختي. هاد فينيش شي حاجه زوينه ماركه وزوينه وكتخرج اختي الماعن تيشعلو. وهاد الملحه اختي كنديرها لافاسوفيليا باش تخرج ليا الكيسان كيبري، ولا ما درتهاش اختي ما كيبقاوش كتولي تخرج ليا الكيسان مضبين. هذه اختي جبتها الكليبه والمشيشات. المهم جبت اختي كي قلت لكم اللوبيا والعدس. جبت اختي هادو ديال المطيشه، جبت اختي جوجات ديال المطيشه هما كما كتشوفي. طاحز هادو واحد شويه لهيه باش كندير. جبت اختي الحامض اللي كان عندي رقدته. جبت اختي الفرماج هذا ديال سباغيتي باستا. هادو اختي ديال الراجل راكم راكي عارفه اختي هذا ديال الراجل بلاتي راه توضروا ليا. هذا ديال ولدي يحيى، تاعي ديال يحيى، كوكا كولا ديالتي انا. هذا اختي التفاح. جبت اختي هاد المره جبت هذاك التفاح الاحمر الكبير هو اللي جبت، قلنا نغيروا شويه. هذا اختي راه ديال الميسيو، اتاي هو تيشرب اتاي وانا كنشرب كوكا. هانتي اختي هذا الطون كما كتشوفي. وهذا اختي الحامض قبيله بغيت نغسل اختي سميتو ما لقيتش. كندير اختي زوين كنغسل بيه الدجاج، نغسل بيه الحوت، نغسل بيه كلشي زوين اختي. سوكو دي ليموني.
وهنايا اختي راني جبت خل التفاح حتى هوايا كنديرو اختي في شلاضه وداك الشيء حتى هو تقاد ليا. جبت اختي خيزو راه جبت جوجات ما عرفتش هي الاخرى لا سير غادي نجبدها. جبت اختي الكسكسو ما لقيتش داك الرقيق كاين على المتوسط. وجبت اختي هنايا اللوبيا وجبانه. هذه اللوبيا وجبانه ها هما لوبيا وجبانه. وشنو ثاني على اختي جبنا هاد القريعه الخضراء جبت منها براك داك الزكيني البنات. هذه الكموس الكوسه هادي نقولوا لها الزكيني. جبت اختي الدنجال كثرت هاد المره حتى هو جبتو كثرتو مع بدا اختي الحال كيسخن ايوا كتبداي ديري اختي داكشي ديال كتبداي دير القلي. وهذا المهم هذا وهذا العصير جبت هاد الجوج. وجبت اختي سنيده 3 ونضوي طري جبت 3. والحليب كنت قلت لكم جوج هنا ها هما جوج اخرين اختي هما 4 ها هما جوج 4 حيت باقي عندي. وخيزو البنات كنت هنا وريتكم واحد ها هو الثاني جبت جوج. كنولي نستعمل اختي خيزو بزاف هاد الصيف. المهم هذا ديال يحيى كنت وريتكم واحد ها هو هاد الثاني. وهذا اختي هذه الميريندا ديال يحيى. وهذه اختي الميريندا ديال الراجل راه وريتكم هذوك راه هما هكاك. وهادو اختي ديال المشيشات عندي باقين عندي ماعرفتش 6 كل مره كنجيب تنكثر. وهذا اختي البزار بيبيروني ها هو. وهذا اختي الحمص جبت اللوبيا والعدس الحمص اختي جبتو بغيت ندير بيته واحد الماسكات. وهلا اختي غادي نشارك معاك الماء راه هوايا راه ماسكاطولات ديال الماء 3. وهلا اختي جوج كاطولات ديال كوكا كما كتشوفي راهو معايا صافي اختي. هذه هي التقديه هذه هي السبيزه اختي ديالتنا ديال نهار اليوم. وهادشي اللي عطا الله. الصابون راه باقي تيتسنى فيا جبدته من لافاتريش البيضين وباقي كاع ما نشرته اختي. والليل والظلمه ظلامت ايوا صافي اختي. هذه هي السبيزه ديالتنا ديال نهار اليوم وتبارك الله عليكم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم اختي ومع السلامه.